صار عندنا انفجار بالبصرة بساحة الطيران، انفجار وين حلت المدارس، واكو من ضمن الانفجار اكو معلمه الست خالدة رحمه الله على روحها. وبالاكبر هاي المعلمة اطفالها ينتظرونها بالبيت على مود ترجع. احترقت سيارتها بهذا الانفجار، طلعت من السيارة جزء بسيط من ملابسها محترق. ابو الاكبر ردت للسيارة وسدت عليها الباب. السيارة المحترقه، السيارة المحترقه ضحت بنفسها على مود ما تحترق ملابسها، على مود ما يبين شرفها، ما يبين شرفها. هاي تستحق انه واحد يكتب لها. ابو الاكبر خاطبتها: انت البشر فصل ستر من نار، انت البشر فصل ستر من نار، حق رماد هدمك على قل النسوان. اي بالله صحيح. الله شكلك. انت البشر، انت البشر فصل ستر من نار، حق رماد هدمك على قل النسوان. مو شكلك، خيالك حتى ما شافوه، من وقفة الناس طلعت بس دخان، صلب عود الشرف ما يحترق بالنار، ويظل عد الشريف الحفرة الدفان. كل شي اسود بذاك اليوم حتى النور الابيض بس سمحت شافت العميان. كل شي اسود بذاك اليوم حتى النور الابيض بس سمحت شافت العميان. بخيام الحسين امك تنخت بيك، ومن ذاك الوقت لليوم ظل نيشان بمدرسة الأدب مو مية حشمة انطوك، لذلك اسمك الكل الكتب عنوان. قبلك ياها مثل السوت احتاريت تطب الموتى وتقفل البيبان، قبلك ياها مثل السوت احتاريت تطب الموتى وتقفل البيبان. عندنا كم زليخة تدنق بطاريك، فرق باللبسة العفة وتشق قمصان. عندنا كم زليخة تدنق بطاريك، فرق باللبسة العفة وتشق قمصان. ايش حلاته بالسلف من عنك يقولون يا هنيئا لي ربي، ومثل بنت فلان شهيدة، شهيدة على الشرف، الله شهيدة على الشرف. لا وقت كف الموت باكر سمعة ابنك قطن بالعربان. اي بالله باكر سمعة ابنك قطن بالعربان. شهيدة على الشرف لا وقت كف الموت باكر سمعة ابنك قطن بالعربان. نصيحة لكل مرة قدوتها انت تصير، نصيحة لكل مرة قدوتها انت تصير. خشبة السمعة وحلوق البعض من شار، على السلعة النظيفة يدور الشراي، الرخيص بهالوقت ما حد عليه يندار. ظل بهيبتك ما حد يعرف ايش بيك، يسومر شكله مني يفرع الجمار. الله والصلاة. تحية لك. الله يخليك ابو الاكبر.